تقولوا كيفاه ما بدلتيش la robe تاعك؟ هي ما بدلتش البنات parce que ندبت الوجه، شي la teinture هذيك اللي درت. درت le soin هذاك. Non, il est propre هذاك. J'ai plein de choses sur tête, des bandeaux, j'ai tout, mais quand tu cherches, je trouve pas. Voilà, فكي البنات، والله الدراري البنات بلا ما نكذب عليكم راني vraiment مخلوعه ماشي راح يصرا غدوه، فهمتوا البنات؟ C'est pour ça je suis comme ça. والله la vérité مش مليحة، وصبغتو خليتو كيما كاك c'est tout. Mais par والله la vérité مش مليحة، وصبغتو خليتو كيما كاك c'est tout. Mais par normalement ندير la vaseline هكا، ما درتش. اللي تحب ما تبقالوش الصبغه لهنا يدير la vaseline. Mais bon c'est pas un problème parce que ال cendre هادي تنحي كلش. بصح ما بدلتش، زدت حصرت رجليا بالكم الصيف كون نخرج ولا حاجة نلبس شورت ولا نلبس حاجة هكا. ما عنديش بزاف شعر البنات، ما نكذبش عليكم، ربما عندي ما عنديش بزاف. Normalement الشي هذا كل نديرو في salle de bain، mais bon محبش نبقى واقفة البنات، رجلي يوجعوني tout ça، فهمت؟ رجلي يوجعوني ما نقدرش بسلاني، فهمت البنات؟ Donc شوي c'est tout. شوف انت واش درت لعمري. من قبل نغسل بالصابون البنات وما تنحاش، ودركا نحي ب la cendre هادي، ومن بعد باش نزيد نروح نغسل بالصابون تاعك. Parce que ما نشوفش مليح وحدي، مش كيما وحدي يروح عند الحفافه دير له الصبغه وكلش، فهمتوا؟ ايوا تاع البلاد والله متمتعين، الحفافه عندكم c'est pas cher، حنا عندنا 150 اورو 180. Et oui, c'est pas donné. انا ما نكذبش عليك، ما عندي واحد العامين ما رحتش عند الحفافه، عن بالك عامين trop cher الحفافه. Alors ندير هكا في الماء، ندير هكا في ال cendre، voilà et ça marche. اي ما تبانش parce que ندير الفلتر البنات، sinon اني ندبت وجهي. خي ce soir راح ندير فيها un bain، لا لا نكمل عظامي، ندير الصابون البلدي هذاك نحك روحي هنا البلاصة هذيا كثرت. مرة في السمانة هكا أنا راح ندير un bain البنات، نحك روحي. Non quand je fais un bain c'est presque tous les jours انا ندوش البنات، mais نهضر على الكاسة هذيك بالصابون الكحل هذاك مرة في السمانة ندير انا يا البنات. واش درت في روحي؟ ولا لا حنا نستناو في غدوه يا البنات واش راح يصرى. حنا حكمين القلب تاعنا. قبلات كنت قاعدة نتفرج في واحد الفيديو البنات، هذه قبيل برك، toujours même histoire، même histoire، فولارة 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 فولارة. وخاصكم تنحيو الفولارة اصحاب فرنسا، فهمتوا؟ ما عندناش le choix، ما عندناش le choix à part نحيو الفولارة. اللي مضايق الفولارة، on n'a pas le choix. Je sais que ça va être dur au début, mais à la غالبة. Mettez des bandeaux هكا pour l'instant, après tout doucement vous allez prendre l'habitude. Parce que خرجوا بزاف les racistes، فهمتوا؟ Donc كون يحكموا واحد وحده ولا حاجه، faites attention على رواحكم، ولا تمشي في بلايص هكا وين كاين كعم بالكم هنا بلاصه، faites attention على رواحكم وما تمشيوش وحدكم. وربي يستر وربي يحضر الخير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما عرفتش حندير. غسلتو برك البنات، ما درت والو، مازالت ما درت حتى شيء حتى نكمل هكا مع الصبغه هادي، parce que j'ai fait درت واحد le soin، وكي نكمل ال bain تاعي après on verra. De toute façon il fait chaud. بالك انا كي تكون سخانه كيما هكا شعري نجبدو ولا ما نجبدوش يطلع tout de suite البنات، avec la chaleur ça monte. سلام سلام cool، j'espère que vous allez bien. Heureusement تعلمت هذه الحيلة البنات، نعرفها من حيت كنت في بلاد أخرى قبل ما نجينا لفرنسا، تاع la cendre غادي تدخل. تغطسوا في الماء وتحكوا هكا يتنحى الصبغة، c'est tranquille après. Alors. Les citrons aussi. BGA, je sais pas. même يديا كاين كي مازالو البنات، مازال j'ai pas nettoyé encore يديا. شريت deux solvants parce que ما كانش عندي، خصني je m'en occupe un peu ديديا ورجليا والحالة تاعي. لا اله الا الله محمد رسول الله. Je vais chercher quoi, ouais. Coucou ابو ابولينا بولينيا. نزيد ندير هكا البنات باش يتنحى مليح. Radia, salut ma chérie, bonjour. Bientôt le départ à Béjaïa, Inch'Allah. Inch'Allah ma chérie, حنا رايحين. Vous avez préparé la valise ou pas? On va partir tous et toutes, hein. نخليوها لهم. Là, tu pars en vacances ou là, tu rigoles par rapport à ce qui se passe là, en train de se passer? والله ما تنحي البنات، مازال. جيب لنا لكن رايحه vacances، جيبي لي قرعه زيت زيتونه. En vacances، بصحتك يا حبيبي، بصحتك. سلمي لي على ناس بجايه. شو la photo اللي حطيتها هذيك الاخرى، هذيك مع بنتي كي كانت صغيرة هكا. وبنتي من بجاية، ياك عم بالكم قبيليه بنتي، ولادي قبيلة كبار. ايه، تفكرت قبيلة كنت جبت l'album photo وكنت قاعدة نشوف، واو، شفت حوايج بزاف تاعنا حنا في البلاد وتاع في من بجاية كي رحت في la montagne، شفت حوايج بزاف هكا صافي في البلاد. Avec plaisir، merci ma chérie، je rigole avec toi، نضحك معاك، بصح quand même زيت الزيتونه تاع البلاد ça n'a rien à voir. خمسة في عينيك كادر، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دوك العباد ما تتربيوش، قعدوا والله لا تربيتوا. بسم الله الرحمن الرحيم. واحد خارج انا باش يضحك يتو، الاخر يقولوا عندك nature، bonjour merci، عندك الحليب وحنا عندنا ازمة الحليب. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. انت عبد انت يا امير. سلام، واش راك؟ واش قال لك؟ هاك شوف، هاك شوف واش قال لي. قال لي عندك الحليب وحنا عندنا ازمة الحليب. خمسة في عينيك، رخيص مش متربي. نتوما تقدروا تعيشوا مع الاجناس الاخرين؟ من المستحيل، وانا نقولها لكم من المستحيل. الله يهدي، امين. الله يهدي والله يدي، un des deux، يا تتناكو تموتوا يا يديكم ربي، يا تهداو. ما عرفتش واش نقول لكم انايا. هازو نيكولا والدخله الشابة، comment tu vas؟ بزاف بزاف كاينين. حنا قلنا كاينين الخمجات، بصح الخمجات مبينين. روحوا هضروا معاهم كيما هكا، يبغيو هما كي تهضروا معاهم كيما هكا. بصح انا ça me dérange هذا الشيء هذا، parce que قد امك déjà. سامية الشيب والعيب، تحشميش سامية. على انا واش قلت؟ ما فيا شيبني والو، قبل برك وين صبغت وخير منك، خير منك وين تباني انتي قدامي. شوفي الرجالة من قبلهم قاعدين يدراكيو فيا، تاع ما تقولي لي الشيب والعيب. واش عيب؟ خارجه هنايا قاعدة مبنيط لهنايا، قاعدة نحك لهنايا فرطاسه. ايه لوغ فرطاسه عندي cancer، ان شاء الله ربي يحكمك يا لوغ. من بعد شكاين شكاين يا بخي يا بخي. يقول انت انسانه محترمه، ها ما يخليوكش تحترمي خي، حتى تولي تسبي فيها، يعايروك بالشيخوخه تاعك كي تكبري، ربي كبرنا في طاعته، يعايروك بالمرض تاع ربي. يعني ناس مختلين عقليا وفكريا وجسديا، وما عملتش نقول لكم، مش حنزيد لكم اكثر من هكا. انتم عباد ولا كلاب؟ ما في حشاكم انا نهضر على الناس هذوما. بصحتك الصبيغه ميمي، ميرسي عمري. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يغيروا منك يا حتي يا خا، والله ما خلينا انا تشوف ياك تشوف فيا من حشيشه طالبه معيشة، j'ai rien du tout. حبيبه comment tu vas je vais aller où نكوي، ما فهمتش. مدام مريضه ردي بالك من شعرك الصبغه يا حبيبتي. يا وجه je suis obligée نصبغ de temps en temps، خصني نصبغ الشعر الابيض هذاك. هم يقلقوا فيك ما ترديش عليهم. عييت واش نرد، عييت واش نسب، عييت كل يوم نخرج نسب، كل يوم نخرج نسب. هبلوني اقسم بالله هبلوني والله، ما يشبعوش من السب خلاه. Le pire هو فمي ما يتحكمش. انا نعرف روحي، انا فمي ما يتحكمش. نقص ضوافري، ايه ما حملش ضوافر البنات عم بالكم، surtout قستهم بالصبغه كلها ولا كحل، donc نحيهم. Après je sais pas العدة تاعي وين هي. الليم تاع هذا هو، ما نعرف الاخر وين هو. Après عندي المقص هذا ثانك normal. هذا حبيت نركب الدوافر البنات، عم بالكم après طوال بزاف. كون جاتك شما جاتني، كنت تكون عندي خرجه ولا حاجة نركبها من فوق. باش نركبها وانا قاعدة في الدار. انا جبت من عندي هذوك وعندي هاد البنات، ما حبيتش نركبها، قلت خلي حتى نخرج ولا حاجة هكا. عبالكم حبيت نروح لل restaurant لوكا مش هيك تاع الضوافر والشوافر اللي فات وقته. لا، انا تاع شوافر وضوافر وانا ندير كلش هنا. انا عبالك انا في فرنسا مرا عندها 80 عام يديوها عند الحفافه، handicapée، ويرهزوها ويديوها عند الحفافه، والحماير ديما عندها. ما فات وقتي ni والو. انايا اش غيقولوا quoi؟ تاع المكياج اللي عندي انا ما عندهاش مرتك انت ولا صاحبتك. وزني صغيرة لالا وزني صغيرة. سوما سلام عمري، comment tu vas؟ نضرب الاحمر vif نكره في العديان، نكره في العديان. ودي متوسوس راني عليها. عينيك يا عينيك، عينيك راهم عجبوني. أنا حابة نروح نعطي، خصني نوجد في روحي هيك. شو عندي تسالني؟ عندي rendez-vous، نقول لكم صح، عندي rendez-vous رايحة من بعد كاين. يلا انتوما كل قاعدين تنيكوا على انا زعما ما نيكش، لا زعما بصح نعرف مع من انا، مش مع الناس كل. Ne réponds pas aux imbéciles voilà. اي oui، ما مش راح ديري ساعة ساعة. قلت لكم القافلة تسير والكلاب تنبح ساعة ساعة. فكرتي قروم ملا مكة غني لها. البارح كان عمري 20، البارح وانا في عمري فارح، كان عمري 20 20. يا البنات عندي قصة مع هذه تاع عمري 20. كانت عندنا واحد ألحان وشباب، ما نعرف كان مازالت ألحان وشباب ولا لا. الله يرحمه، كيف ديروا ربي يرحمه ان شاء الله. ما نعرف كان مازالت ألحان شباب في la maison jeunes في البلاد، ما باليش انا كيما بكري نهضر كان معنا l'époque تاعي. كانوا يجيبوا de temps en temps هكا، يجيبوا tout le temps souvent يجيبوا théâtre et tout ça، يجي théâtre municipal، يجيبوا des orchestres هكا. كانوا هذوك les la jeunesse هذيك كانوا قاعدين يغنيونا. كان عندي 16 عام ولا un truc comme ça، ورحنا قاعدين نتفرجوا البنات. وهذاك اللي يضرب الجيتاره هذاك ضرب فيه واحد العشقه، ما نقول كيفاه. En plus مش من la ville هذيك اللي نسكن فيها. ومن بعد خلى لي التليفون تاعو، بقينا حنايا نعيطوا في التليفون: bonjour ma chérie. بقينا نعيطوا في التليفون. ومن بعد خلى لي التليفون تاعو، بقينا حنايا نعيطوا في التليفون: bonjour ma chérie. بقينا نعيطوا في التليفون والله نكتبوا des courriers.